لا ناكلهم ما قادر شي حاجه. خلص. كيعجبني عمر، كيعشق التحديات، ياكل بالحار، بالملاح، بالكامل. ما كنعمل والو بعدا. عاد منك والو. انا طلعت لك كتخضر. وهي حيت هي قال لك منك هاد الحشيش. سير، بسم الله. اش عندك عمر؟ حار. شنو واخا حاتم؟ ما قلت بهذا، ماشي لا. اخوان، جبنا لكم اندومي تحدي مع سي عمر. المهم اندومي هذه ماشي هي ديال الصورة ديالها الحقيقيه، الصورة الحقيقية يطلع لكم في الشاشه. المهم طلعت لي، قلت والله حتى نجرب واش كتخضر vrai ولا غير سحاب. الراي ديالك اخي عمر في هادشي؟ باش نعرف هذاك لا خضرا. شوف اخي، الماكلة كتحكم اخي. هادو المقادير غنزولوهم. لا ناكلهم ما قادر شي حاجه. خلص، يلا كب عليه. اجي هنا. وناري. كندير، شوف، خصك مرة مرة دير شوية دابا شوية الاثاره. كيعجبني عمر، كيعشق التحديات، ياكل بالحار، بالملاح، بالكامل. مهدي كيحاول يقلد ولكن مسكين متنسي بهادشي، مهدي ضحيه. لاول مرة اخوان. امام قرش يلتهي بالجامع، هذا طرطا. سير على الله، بسم الله، انتم بانوا في كادر بجوج دابا. سير اخا عمر، بدا الاول. قرب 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 قرب. كنقسموها على جوج هكذا، ياك؟ كنزيدو لها وحده هكذا. مرتاح؟ لا لا، مهدي تينا تيناكل هيدا بحال كتاكل الحلو. بسم الله، ما كنعمل والو بعدا. عاد منك والو. انا طلعت لك كتخضر. وهي حيت هي قال لك منك هاد الحشيش. سير، بسم الله. اخوان، اش بالك عمر؟ والله العظيم الا واعر، حق لا اله الا الله، ولكن ما كنصحكمش تجربوها. والله حتى عزيز على الدراري كاملين برا. بريد. وكيتقاتل هاني مهدي. مهدي اصلا يجيبو شي سام طيب، هذا يطلع خضرا خويا غندفعو. وغف غف. خاصنا نجيبو لنا. ياك. هاي لبسه نجيب. لا، ما نقدر ناكل. اجي تكلم في الصويراش باش دمتينا تهضر مع الجمهور دابا واش. زعما تزدا. موش يا اخي، الدراري كاملة رجعت كذا. رجعنا بحال كسيبه، ولكن فهمتي، قال لك المفعول ديالها ما عرفناش واش كتعطي مفعول ولا لا. المهم تدوز واحد 30 ثانيه، 30 ثانية تدوز واحد نص ساعه، غادي نشوفوا المفعول ديالها مع الدراري. اش عندك عمر؟ حار. هذه كي السلام كيما قال. ما موقفت بها، ما شنو واخا حاتم؟ ما موقفت بها، ماشي لا. اش ماشي ليلى، اش دق ليلى. الدراري، شنو الدراري؟ والله ما كيضحكوا ولا كيضحكوا الدراري. انا والله الا كان ما بلاتي والو، ما وقيلا كثروا. هي طيبة وكتمرط قطعه خضراء. ما خضرا، عاد قتلنا الخاوه. اش نقول لك؟ شكون هذا؟ والو كيشعل الضو، شنو هو هذاك اللي كيضوي؟